السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفه ديال مورقات، سمحوا لي، ولا دي فايتي يجوا بزاف بنين اباز دو فياند هاشي ولا اللحم المفروم والفرماج. خليكم معايا، حتشوفوا هاد لا فيديو حتشوفوا بلي بزاف بسيطه وسهله وكل واحد فينا قادر يديرها، يعني ما حاش تطلب مجهود كبير. اللي عجبته لا فيديو وعجبوا المحتوى تاع القناه ما عليكم غير ديروا لي اعجاب، سينو اللي ما راهوش ابوني ما عليكم غير باش تابونيو. يلا معايا لي زانغريديون ولا المكونات اللي نسحقهم لهاد لا روسيت ديالنا. كيما راكم تشوفوا بزاف بسيطه، اون بليس لا روسيت بزاف هايله وبنينه. قلت لكم مورقات ولا des feuilletés, donc je vais avoir besoin de la pâte feuilletée. Dans ce cas-là, je vais utiliser la pâte feuilletée de magasin. Si vous avez le temps, vous pouvez la préparer vous-même. J'ai déjà partagé une recette avec vous et vous allez la trouver juste en bas dans la boîte de construction. أنا هنا استخدمت العجينة المورقة ديال المحلات، تقدروا تخدموها نتوما في ديوركم، سهلة تاني، لكن اسهل كي تشروها وتجيكم واجده. ما كانش عندكم الوقت اللي سحقها الوصفه تاع ديال العجينه المورقه نخليها لكم في صندوق الوصف، ديجا خدمتها معكم. Donc je vais avoir besoin de la pâte feuilletée, de la viande hachée environ 300 grammes. Je vais avoir besoin aussi environ de 50 grammes de fromage râpé, un oignon coupé en petits morceaux, ou bien si c'est des petits oignons, vous pouvez mettre deux, un peu d'huile, du persil, du poivre noir, de l'origan ou du thym, du sel et une gousse d'ail râpée. نعاود معكم. نسحق العجينة المورقة، نسحق اللحم المفروم حوالي 300 غرام، كيما نسحق الفرماج ولا الجبن المبشور حوالي 50 غرام. نسحق حبه بصل تكون كبيره مقطعه صغير، الا ما عندكمش حله كبيره تقدروا ديروا زوج صغار. الزيت، المعدنوس، كيما نسحق تاني فلفل كحل، الزعتر ولا اي منسمات تقدروا تخدموا بها، الملح وسنينه توم تكون غابي. نبداو على بركه الله لا روسيت ديالنا. Donc je ramène une poêle ولا مقله ونجيب نسخنها. ونحط عليها الزيت يسخن لي. Donc je mets l'huile après chauffer. دوك معليا غير باش نجيب هذاك البصل ونحطو داخل المقله يطيب لي ويذوب لي. Donc je mets les oignons et je vais les faire revenir dans l'huile. هكذا من بعد ما تقلى لي كاع هذاك البصل، maintenant je baisse un petit peu le feu et je rajoute de la viande hachée. Aussi le sel, l'origan, l'ail et le persil. ونزيد كاع هذوك البهارات على هذاك اللحم المفروم ونقليه غير بشويه. هكذا غير يطيب لي معليا غير باش نطفي عليه. Et la cuisson j'éteins et je le laisse un petit peu refroidir. هكذا خليته يبرد لي شويه كيما راكم تشوفوا مازالو شويه لي تياد encore, mais c'est pas grave. Je vais rajouter le fromage. نزيد هذاك الجبن المفروم
ونخلطو كاعيتيك مع هاد اللحم ديالي خمسة. نحيها على جهه. دونك انا ما عليا غير باش نجيب ونحل هاد لاباط فوتي ديالي. انا درتها هنايا ريكتانغولير اكسبري ولا مستطيلات. هنا في هذه الحاله حبيتو يخرج لكم الحبات ديالكم قيس ديروا ان كاري تقيسوا عليه. دونك انا نحط هكذا ونقطع الحبات ديالي هكذا باش يخرجوا لي نفس القيس ديالهم هكذا. دوك انا ماليه غير باش نجيب الحبات ديالي هكذا ونجيب نعمرهم في الوسط بالحشو ديالنا هكذا. en même temps نجيب هاد لي كوتي هكذا ونغلقها. انا في هذه الحاله نقدر نحط عليها حبه زيتون ديريكتومون، كيما نقدر نجيب تاني نجيب ان كوردون باش نحط هكذا ونحكمها بها كيما راكم تشوفوا هكذا على الشكل بريوات. نحط على جهه ونكمل الاخرين نخدمهم. وانا هنايا لازم نسخن الفوغ ديالي اعلى 180 درجه ونطيبهم. كي نشوف العجينه ديالي طابت لي نشعل عليها من الفوق حتى وين يتحمروا لي كاع الوجه ديالها الفوقاني. Donc je vais les remplir comme ça et je vais les fermer à l'aide d'un cure-dent. Sinon vous pouvez aussi utiliser directement une olive dessus. Et après vous allez mettre la dorure avec un jaune d'œuf et vous allez mettre dans le four à 180 degrés et ça sera prêt. هكذا ما عليا غير باش نكمل. je finis le reste de ma pâte. ماليا غير باش نجيب صفار حبابات وندهنهم من الفوق هكذا juste avec un jaune d'œuf. Et en même temps j'enlève le cure-dent et je mets une olive dessus comme ça et je finis le reste de mes feuilletés. كيما راكم تشوفوا من بعد ما طابوا لي وخرجوا لي بزاف هايلين مورقين وبنان. elles sont prêtes pour accompagner une belle assiette de salade ou là un très bon bol de soupe.
واجدين، ما عليكم غير باش تسيوهم وما تندموش عليهم. بزاف بنان. كيما راكم تشوفوا هادو هما المورقات ديالنا بذوق اللحم المفروم والجبن. ما عليكم غير باش تسيوهم وترجعوا لي بالاخبار مع وصفه جديده ان شاء الله. ما عليا غير باش نقول لكم بقاو على خير.